اذا كهرباء الطياره عطلت وهي بالجو راح توقع. الموضوع يخوف، بس الحقيقه مختلفه تماما. الطياره بها اكثر من نظام كهرباء، ومحركاتها هي اللي تولد كهرباء، واذا عطل واحد من يمها الثاني يشتغل. واذا افترضنا كل شيء بالطياره انطفى، فهنا راح يجي جهاز اسمه رام اير توربين، واللي اختصاره هو ار اي تي، واللي نقصد به توربين هواء صغير من داخل الطياره يفتح مثل المروحه. شغل لنا الكهرباء يفتح مثل المروحه، وهاي المروحه راح تولد كهرباء كافيه حتى تشغل لنا الاجهزه الاساسيه للطيار حتى يكمل رحلته او يهبط بامان. يعني حتى باسوء الظروف الطياره ما راح توقع، لان عندها خطط بديله ومدروسه.